إقالة باتريس بوميل هي فقط لإسكات بعض الجماهير. باتريس بوميل كبش فداء جديد للترجي، مثله مثل ريجيكامب وكاردوزو. اليوم مشى ضحية من ضحية اختيارات إدارية خاطئة وعشوائية في الانتدابات. باتريس بوميل صحيح غلط في بعض الاختيارات، لكن ما يتحملش المسؤولية، وهذا شيء مؤكد، لأنه باتريس بوميل الحقيقة عقده هش وما ينجمش يقول لا لبعض الاختيارات الإدارية. الإدارة الحقيقة فرض بعض الأسماء، وكذلك فرض على المدرب مش ما تشاركش بعض الأسماء، وآخرها مثلا عدة لاعبين، بوزيان، الموحلي وكذلك العرعار، مفروض عليه ما يلعبهمش. الحقيقة باتريس بوميل قدم اللي عليه واكثر، خاصة انه الاختيارات الادارية هي ما نفعتش الترجي. جماهير الترجي طالب باقالات اداريه، خاصة رياض بنور وكذلك قرفاله وابعادهم، وكذلك عده وجوه اخرى. لازم الحقيقة غربله ادارية قبل الغربله الفنية في الترجي.